شريكي، نتمنى تهضر على سكوادرا. اللي سكوادرا هو داك مشجع ديال الرجاء البيضاوي، فكنتمنى ليه الفرج، وكنتمنى ان المشجعين ديال الرجاء البيضاوي، الجمهور ديال الرجاء البيضاوي العريق والكبير جدا، يساندوا في هذيك المحنة ديالو. الا كان بطبيعة الحال مظلوم، فحيتاش ديما كيمشي فيها الدريوش والناس كبار ما كيمشيوش فيها، وانتم راه عارفين شنو واقع في المكتب ديال الرجاء. موضوع طويل وموضوع كبير، ولا كنتو بطبيعة الحال بغيتو، كنهضر على الناس، هذه رسالة للجماهير ديال الرجاء البيضاوي، كنتو بغيتو نتعمقوا في الموضوع وكاين دلائل وكاين بزاف د الحوايج، صيفطوا لينا على الراس والعين. فحنا ما هنا الا اننا نحطوا دوك الناس بوجههم، ولكن من اجل الخير لهاد البلاد، point final. يعني ماشي للتحطيم فقط، ولكن لا، انت ما يمكنش تجي تشفرني وتجي تعدى عليا وتنهبني وانا كنشوفك ونسكت لك. هذه لا عمرك ما تسنى من عندي. اوضاع كما مازلنا نعيشوا في استعمار ثاني، نمشي. محمد فيدال البناني، سميتك كتبان ملعق، فممكن تمشي للبوكر بلا ما يساعدك حتى شي واحد. شكرا ناس فاس، شكرا كاع الناس اللي تابعونا في هذا ال live، كاع المدن، كازا، الرباط، لطفي شكرا، زاك سكواد.